بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. للروح مكانة ومنزلة، وذلك من عدة نواحي. الناحية الأولى أن الأرواح مخلوقة قبل الأجساد بمئات الآلاف من الأعوام، لأن الجنين حينما يتكون في بطن أمه لا روح فيه، هذا الجسد للتو تكون، فتأتي الروح مع نهاية الشهر الرابع فتحل فيه. هذه الروح مهيئة مجهزة منذ آلاف الأعوام للجسد الفلاني الذي سيخلق في الوقت الفلاني. إذن الروح سابقة في خلقها ووجودها على الجسد بعشرات بل مئات الآلاف من الأعوام. الأمر الآخر أن هذه الروح هي القيمة التي يعبر بها الإنسان أنه إنسان. لا يعتبر إنسان بجسده. الله عز وجل أمر الملائكة بالسجود لآدم حينما أدخل إليه الروح، فإذا سويته شنو ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. يعني ليس مجرد التسوية، لا، إنما وجود الروح. ثالثا أن هذه الروح هي التي ستبقى بعد موت الإنسان، والجسد لا، الجسد يتحلل. لما نضع احنا في القبر يتحلل في القبر حسب الروايات. الجسد لا قيمة له، نعم، والعذاب لا يقع عليه والنعيم لا يقع عليه، إنما يقع على الروح في بدن آخر، وهذا شرحه ربما تقدم في بعض السنوات، يسمى بالبدن المثالي. إذن هذا احنا وجداننا نشوفه شنو صار، تراب، عظام، رفات، بس الروح موجودة. إذن الروح قبل الأجساد والروح بعد الأجساد. طبعا هذا الجسد يحشر يوم القيامة ويقع عليه العذاب والنعيم في النار أو الجنة. في الجنة نعيم وفي النار عذاب، لكن نحن نتكلم في القبر لا، هذا الجسد يتحلل. هذه الروح لها قيمتها أيضا، ماذا؟ عندما تحل في هذا الجسد في الدنيا. احنا عادة نعتني كثيرا بأبداننا، نعم، وهذا مطلوب. يعني الأبوان حينما يولد لهما ولد شو يسوون به؟ يطهروه، يغسلوه، نعم، وهذا الغسل بعض الفقهاء يقول واجب، لازم تغسل هالولد، زين. ثانيا الختان، ثالثا العقيقة، رابعا حلق الشعر، وخامسا وسادسا. وإذا نشأ الإنسان هم بعد ما يحتاج يتوصل واحد. يعني نادر تشوف واحد ما يعتني ببدنه، بهندامه، نعم، بجسده، من ناحية التنظيف، من ناحية الصحة، من ناحية الكمال الجسمي، من ناحية الغذاء. لاحظ، لذلك نحافظ على هذا الجسد. الروح أولى أن نحافظ عليها يا إخوة. وحديثنا ماذا؟ عن الروح، ما هي أسباب تلوثها وما هي سبل
صفائها وطهارتها. وهذا السؤال متداخل مع السؤال الثاني. لاحظوا أمير المؤمنين سلام الله عليه يقول إن للجسد 6 أحوال. شنهي؟ قال الصحة والمرض والموت والحياة وماذا؟ والنوم واليقظة. ثم قال وكذلك الروح فحياتها علمها وموتها جهلها وصحتها يقينها ومرضها شكها ونومها غفلتها ويقظتها حفظها. إذن الإمام ما جاي يعتني كثير بالجسد، قال للجسد 6 أحوال، ما قال شنو اللي يجعله صحيح ويجعله سقيم وشنو اللي ينوم وشنو اللي يجلس، مع أنها مذكورة في رواية أخرى، لكن اعتنى بالروح. قال انتبهوا، ما تريدون أرواحكم تحيا وتصير صحيحة وتصير متيقظة، عليكم بالعلم، عليكم باليقين، عليكم بالحفظ، وابتعدوا عما يميتها، ابتعدوا عن الجهل، ابتعدوا عما يمرضها وهو الشك، وابتعدوا عما ينيمها وهو الغفلة. لذلك إذا أردنا أن نعرف ما هي الأمور اللي تلوث الروح، نعم، هي كالتالي. طبعا ذكرها علماء الأخلاق والقرآن أشار إليها بلا شك، أنا أذكرها فقط كعناوين، ما أقدر أفصل كثير، الوقت لا يسمح. أول ما يلوث القلب يا جماعة ويلوث الروح الغفلة. يقول أمير المؤمنين سلام الله عليه: الغفلة ماذا؟ أضر الأعداء. المشكلة ما ينتبه الواحد أثناء الغفلة. شلون ينتبه وهو غافل؟ ما ينتبه. الآن كم واحد، الله يرحم الماضين المؤمنين الشباب، كم فقدنا في السيارات، كم طحنت. بعض أسبابها شنو؟ الغفلة. غافل، وإذا يشوف قدامه سيارة خلاص لا يقدر يروح لا يمين ولا شمال. وهذا هم بعد له دور يا جماعة يا شباب. احنا باسم الحسين ناشدكم، ابتعدوا عن هذا أثناء السياقة والقيادة، هذا يؤذيكم ويؤذي غيركم. إذا أنت ما أذيت نفسك تأذي الآخرين. يمكن الآخر يموت، أنت ما صار بيك شيء، نعم، مضافا إلى الخسارة المالية. شوف الغفلة شو تسوي. وأيضا نناشد الآباء والأبناء باسم ماذا؟ أيام عاشوراء، حافظوا على أبنائكم، حافظوا على ماذا؟ أحفادكم. كما الآن في هالسنة هذه اللي راحت 1443 تجيكم أخبار فلان توفى عمره 3 سنوات، ايش سبب؟ غرقان. ليش؟ والله غفل أبوه غفلة أمه. كم واحد راح مساكين ذول الأطفال، ايش ذنبهم؟ رايح شوية شوية يمشي، عمره 3 سنوات 4 سنوات، راح غرقان، والله غفلنا. شلون غفلت يعني؟ ليش هالغفلة؟ شوف شو تسوي الغفلة. فكيف إذا غفلت عن الله وعن الدار الآخرة؟ أسباب الغفلة عن الدار الآخرة واللي تلوث الروح هي أولا ضعف الإيمان، اللي إيمانه ضعيف دائما يم الله عز وجل. زين. ثانيا من الأسباب ماذا؟ هو الابتعاد عن الصلوات الفرائض والمستحبات، تخلي غافل. ثالثا استعمال أجهزة التواصل الاجتماعي بصورة مبالغ فيها. يا جماعة والله احنا كل ما نبهنا شبابنا أولادنا، ما أدري ايش هالعشق هذا لهذه البرامج، هذه تجعلكم غافلين، تجعلك غافل وتجمد عينك عن البكاء، تجمد قلبك، تلوث روحك. لأن أنت مهما بررت تقول أنا ما أطالع أشياء، زين، ما تمر عليك لقطة لقطتين مو حلوة قطعا،
لأن هذه أمور مدروسة يا إخوان، مو جاية فجأة هالشكل، لا، دارسينها زين ما زين، ويريدون نغفل عن ديننا وعن الله، لأن شافوا القوة اللي نمتلكها هي ارتباطنا بالله، فإذا غفلنا عن الله أصبحنا ضعفاء، فهذا يؤدي إلى الغفلة. إذا أردنا أن ننتشل أرواحنا عن الغفلة وما نلوث أرواحنا بالغفلة، علينا أن نقوي إيماننا، علينا أن نحافظ على الصلوات الفرائض، ما فريضة نعم نفرط فيها، علينا أن نذكر الله بالذكر اللساني والقلبي، ولذكر الله أكبر. إذن الغفلة ننتبه منها، لأنها هي اللي تلوث، وتلوث مو شوي، يعني هو هذا مو ميكروب يصيبك، مو هذا وباء والله أو شلل يجيبون مثلا للطفل لقاح الشلل الثلاثي وما أدري شنو، لا، هذا غفلة والعياذ بالله، مرض ماذا وبيل. هذا واحد. السبب الثاني طول الأمل. يا شباب يا إخوان، طولوا أملكم في الدنيا، بمعنى شنو؟ لا تقول لا راحت علينا وخلاص، لا، أمامك نعم سلم وظيفي، أمامك دراسة، أمامك عمل، روح اشتغل نعم، واجمع مال واشتري لك ووسع على عيالك، هذا مطلوب، الأمل هذا مطلوب، خلي طول أملك في ذلك. اعتبر الدنيا تعيش 100 سنة 200 سنة، اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا. إمامك علي يقول، لكن بالنسبة للآخرة، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا، يعني يكون أمورك الأخروية تحافظ عليها، لا تفرط، لا تقول عقب باكر، لا تقول باكر، لا تطول أملك، لا، حافظ على صلاتك الآن، طلع الحقوق الآن، إذا عليك حقوق للآدميين الآن، إذا واحد اعتديت عليه تسامح منه الآن، ما تدري اليوم فلان مات، ايش سبب؟ قال والله فراشه، نايم على فراشه ما جلس، شباب ماكو بي شيء، قالوا إيه سكتة قلبية، ما تسمع أنت؟ ترى اللي يموت بالسكتة القلبية أكثر مما يموت من كبر السن، تشوف هذا كبير سن والحمد لله بخير وجالس ماكو بي شيء. إذا لن نطول الأمل، طول الأمل ينخر الروح، وطول الأمل سببه حب الدنيا، حب الدنيا رأس كل خطيئة نعم. إذا طول الأمل، الله يقول للنبي موسى عليه السلام: يا موسى لا تطل في الدنيا أملك فيقسو قلبك والقاسي القلب عني بعيد. شوف وين يوديك طول الأمل، إلى قسوة القلب، وقسوة القلب الابتعاد عن الله. أي تلوث أكثر من هذا التلوث؟ العلاج شنو؟ نعم، سبل صفاء الروح من هذا التلوث، عليك أن تعيش كما قال أمير المؤمنين سلام الله عليه: اعمل لدنياك كأنك تعيش غدا، اعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. زين، أمل الدنيا خلي يطول، أمل الآخرة لا يطول. أما السبب الثالث نعم والأخير، لأننا اخترت 3 أسباب هي أبرز الأسباب وتشمل البقية من الأسباب الفرعية، ألا وهو ماذا؟ الاستهانة بالذنوب، الاستهانة بالمعاصي، مو بس الذنوب، لا، الاستهانة يعني ما يعتبر هذا ذنب، واحد يعتبر الذنب كأنما جدار واقع عليه، يتأثر كثير، تشوفه مهموم أسبوع كامل، أسبوعين، شلون عصيت الله أنا؟ سوى ذنب وهو في الشباب، الآن لا، وعى شوية صار ذهنه منفتح نعم، يطلب التوبة، يتصل يقول: يا شيخ أنا أريد أتوب، يعني أكو شيء نعم يحقق لي التوبة 100%، حريص. ليش؟ لأنه أخطأ والتفت إلى خطأه، وابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. نعم، نتوب إلى الله، نعجل بالتوبة، لا نأخر التوبة، لا نسوف بالتوبة. وأكو واحد لا، يلتذ بالمعصية وهو ينوي أن يكرر المعصية، بل ويتبجح أمام الناس. تشوف بعض الشباب يجلسون مع بعض نعم،
يوضعون فكرة معينة، موقع يتعاطون مواقع معينة، ويوم ثاني يقول لها دخلت على قال إيه شفت الموقع وشفت كذا وكذا وكذا، فيتبجح. تدري أمير المؤمنين شو يقول؟ يقول التبجح بالمعاصي ماذا؟ أقبح من ارتكابها. هذا يمنع التوبة. تدري أنه يسد طريق التوبة أمامك لما أنت تتجاهر بالمعصية. زين، المعاصي الآن ما جاي أنا أذكرها، كلنا معروف. نعم، شنو هي المعاصي؟ أي مخالفة إلهية، شيء يسمونه حرام يعتبر تلويث للقلب. لكن أنا أذكر ماذا؟ 3 أمور. أول شيء ما يخص السمع، وما يخص السمع كثير، غيبة، تجسس، لكن أنا أركز على شيء ألا وهو الغناء. الغناء رقية الزنا. نعم، يعني أدي ولو الرتبة الأولى من الزنا، يعني يبدأ يفكر في العشق والمعشوقية وكذا وكذا، وروحه تهيم خلاص تطلع، ولذلك هو ما يشعر بروحه، تشوفه يهز نفسه، تشوفه يتحرك ما يدري. احنا ننبه أولا شبابنا لنبتعد عن الغناء، وأنا ما أشير إلى واحد منكم حاشاكم، نعم، ولكن علينا باسم الحسين أن نتوب من سماع الغناء. نعم، يعني أكو بالمجتمع إحنا نشوف شباب يروحون ويجون ويطيل، وجيد يعني فطرتهم سليمة. ليش؟ لأن إذا شاف واحد ملتزم ايش سوى؟ قصر عليه. هذا ترى فطرته زينة، بس نقول له انتبه بعد، انتبه، خاف الله بعد، خاف الله. زين، مو يعني شينين ذولا نطلعهم من المجتمع، ذولا خلاص ما حد نسلم عليهم، لا لا لا، ذولا أخواننا وأبنائنا يكون نرأف بهم، مثل ما مريض نجي نعالجه. هذا هم بعد عنده مرض، نخاف على روحه تتلوث. زين، الغناء يلوث الروح. الإمام الصادق عليه السلام علشان نعرف أن الاستهانة بالغناء شو يسوي، قال للإمام الصادق: سيدي أنا عندي بيت، ولما أروح إلى دورة المياه جيراننا عندهم جواري يغنين، بين فترة وثانية يغنين، أنا ما أعتني أروح للجيران أسمع أغاني، لا لا، رايح إلى دورة المياه لقضاء الحاجة للكنيف، بس أطول شوية، بدل ما أخذ دقيقتين شوية أكيف 5 دقائق 10 دقائق. زين، قال له ليش؟ قال له أسمع الغناء، أنا ما اعتنيت، هذا يبرر لنفسه، ما اعتنيت، ما رحت، نعم، إنما سماع. قال: لقد كنت مقيما على أمر عظيم، قم واغتسل، قم يلا اغتسل، غسل التوبة. شوف تلوثت روحه، فكيف بمن نعم ما شاء الله عند الفلاش مليان من المطربين والمطربات والأغاني، المغنين والمغنيات، وإحنا بعد ما علينا من ذاك اللي يقول لا هذا أغانيه ما عليه وهذا أغانيه ما عليه. شنو هو عليه؟ إحنا نتبع مراجع، والمراجع يقولون لنا الغناء كله حرام. إذا الموسيقى فيها حلال وفيها حرام هذا شيء آخر. وأنا ألفت النظر أيضا على أن الموسيقى وإن كانت حلال بعضها حلال، بعضها زين، اللي ما تناسب مجالس اللهو واللعب. زين، على فرض هذه الموسيقى اللي ما تناسب مجالس اللهو واللعب، ما أجي أنا أحطها في قرآن، ما أجي أنا أحطها بمداح أهل البيت، ما أجي أنا أحطها بعزاء أهل البيت، مو حلو، مو مناسب، مو لائق بأهل البيت عظمتهم تحط وياهم موسيقى. يعني أنت الآن لو جالك الإمام المعصوم تقوم تستقبله بموسيقى يناسب؟ وإذا أنت تذكر الحسين وتذكر زينب وكلها دندنة وبعضها يعني موسيقى مريبة. زين، هذا شيء الآخر ليالي الأعراس. انتبهوا، خليكم أقوياء في التقوى يا إخوان ويا أخوات يا أمهات، اسمعوني زين، لا تقولون ليلة عمر وليلة واحدة، ترى لعل البركة كلها في حياة هذا الزوجين لا يشمانها بسبب ليلة واحدة من الرقص والغناء. انتبهوا، ترى الأمر خطير. نعم،
هذه المرأة اللي تغني أو تسمع الغناء حق زواج بنتها أو ولدها وتقول علشان احنا في عزاء يعني لازم فرفشة ولازم أغاني، هذه تغتسل ولا تعرف الغسل، هذه غسل التوبة، مع أنها كانت مقيمة على أمر عظيم. وأنا وأنت لما ندعى إلى زواج، عجيب والله، أنا شخصيا أقول لكم أدعى إلى زواج فلان فلان فلان، أروح أريد أدخل، لا أسمع الدندنة هذه، شلون أدخل أنا؟ شلون أدخل؟ أطلع أرجع مرة ثانية. وهكذا اصنعوا، وأنا أقول لكم هكذا اصنعوا علشان نحسس هؤلاء، زين، علشان باشر يقول أخاف الناس ما يجوني إذا سويت غناء وسويت كذا ما يجوني. وأحيانا شي يسوي هذا؟ لا يتظاهر ما شاء الله بشنه؟ بالجلوات وكذا. لما تصير الساعة 1 انقلب، راحت الملائكة وجات الشياطين. ايش سويت انت؟ ايش سويت انت؟ انا لو ادري ما جيت زواجك ولا باركت لك. اذا احترم الناس. نعم والله شو اسوي يوم العيال وقالوا والولد هم بعد هو مواعد والى تبريرات واهية شيطانية. اذا السماع يلوث القلب والروح. 2 ماذا؟ النظرة، والعياذ بالله. النظرة المحرمة الآن متاحة على مصراعيها، زين، من أول النظرة يعني يشوف امرأة في الطريق، الآن ما يحتاج المرأة في الطريق، ما يحتاج، هذا موجود، هذا موجود. وحتى أبنائنا اللي ما بلغوا عارف المواقع وعارف الشفرات وعارف كل شيء. أحد الشباب هو يقول لي والله، يقول لي أنا عندي بيت قاعد أرش بيه بغرفة داخلية، ما حد يسمعني، خلصت الرش طلعت بالليل، هذا طلعت ما بعد أحط أبواب، تو طابوق، وإذا جماعة أولاد، واحد عمره 12، واحد عمره 15، واحد عمره 13، 4 جالسين، يقول أنا وأنا طالع هم مواجهين لذيك الجهة، أنا جيت من خلفهم، وإذا يشاهدون معا أفلاما إباحية. هو عمره 12، شو معرفة بهذا؟ شو معرفة؟ نعم، هذا تريده بعد ما تتلوث روحه إلا تتلوث ونص. نعم، ولذلك ليش أبنائنا، وما أقول أنا إلا هذا السبب القطعي لهذا الأمر اللي أذكره، لكن هذا من ضمن الأسباب ليش أبنائنا ما يسمعون النصايح، ما يقبلون النصايح. تجي تنصحه ينقلب عليك كأنه أسد، ينقلب عليك، لا تقول لي شيء، علم نفسك، مع أني شيبة وقاعد وهو تو عمره 15 17 يقول لا تتدخل في أمور الناس. نعم، ما يقبل النصيحة، تلوث قلبه. نعم. وأيضا وثالثا لقمة الحرام، اللحوم انتبهوا إلها يا جماعة، ترى في كل بلد مو بس حلال مذبوح على الطريقة الإسلامية، ما شاء الله خوش تجارة، هذه خوش تجارة. أنت الآن ما تروح تشتري قماش إلا قماش زين وماركة زينة، ليش تدخل بطنك ما لا تعلم؟ تقول لا احنا ببلاد إسلامية، ظاهرا شيء ولكن سوف يؤدي إلى أشياء وأشياء. وأنتم الآن سامعين حتى ببلادنا كم البلدية داهمت أماكن ومطاعم غش بيها. نعم، وبعض البلدان الأخرى حتى لحوم. لا خلي بس ساكت، ليش أقول كل شيء، تماسيح وكلاب وإلى آخره. نعم، فأنت ليش تدخل بطنك والله لأن ريحته زينة، لأن طعمه حلو؟ ليش تلوث روحك؟ انتبه. نعم، فإذا تلوثت النفس أو تلوثت الروح علينا أن نعيد صفاءها. زين، نعيد صفاءها بالابتعاد عن هذه الأمور. فإذا صفت النفس، تشوف أنت تستشرف المستقبل، يتبين لك الحق من الباطل، يتبين لك طريق الضلال من طريق الهداية، يتبين لك الصح من الخطأ. نفسك هي تقول شيء يتحرك بنفس، يقول ابتعد عن هذا الطريق، ابتعد عن هذا اللحم، ابتعد عن هذا الرجل، شيء يحدثك. ليش؟ لأن روحك صافية.
الله يرحم الشيخ عبد الكريم الحائري مؤسس الحوزة العلمية وين في قم المقدسة، انعزم في مزرعة وكان يحب العنب كثيرا، ما أكل العنب. استغرب ابن صاحب المزرعة لأنه طالب علم، سأله قال له والله نفسي تقول ابتعد عن هذا العنب، نفسي تقول إن هذا العنب حرام، بس مو شرعا، أنا ما أتكلم عن شرع، لكن أنا ما أريد آكل. قال له شيخنا أروح حق أبويا. راح حق أبوه، يبا يقول الشيخ هالشكل. قال عجيب، احنا مستغربين من أمر الشيخ. المهم راح هذا صاحب المزرعة إلى العامل، تعال هذا العنب من وين جايبه؟ قال له ليش تسأل هالسؤال؟ قال الشيخ يقول حرام. قال لقد صدق الشيخ، ما قدر يخفي، صدق الشيخ. قال له شلون؟ قال أنتوا قلتوا بأن الشيخ يحب العنب الجيد الحلو، دورت في المزرعة ما أكو، جيراننا عندهم عنب وما استأذنت ولا شيء، رحت جبت من الأشجار العنب وحطيتها، ما قلت حق أحد. سبحان الله، شلون علم الشيخ؟ شلون؟ بصفاء النفس. صفاء النفس هذه يسمونها الفراسة. اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. شلون ينظر بنور الله وهو يأكل لحم من وين ما كان، يستمع الغيبة والغناء، نعم، يفعل ما يفعل. إذن علينا أن نجعل أرواحنا شفافة، نعم. والإمام الحسين عليه السلام في عاشوراء يجعل أرواحنا شفافة وأقرب إلى رب العالمين من أي يوم آخر. لذلك نفوس الشباب تشوفها متعلقة بالإمام الحسين، مو بس في 13 وانتهى، لا على طول خلاص احنا فتحنا باب لا ينغلق، باب توبة، نعم، باب رجوع إلى الله تبارك وتعالى. اللي عنده الصفاء شوفه يدرك الحق قبل غيره. من الذي اتبع رسول الله صلى الله عليه وآله؟ أول من اتبعه في أول بعثة منه مو أمير المؤمنين؟ من الذي اتبع رسول الله من النساء؟ أول امرأة منه السيدة خديجة. صفاء، مع أن النساء ايش كثرهم، الرجال ايش كثرهم، صفاء نفس موجود. زين. وهكذا إذا جئنا إلى صاحب هذه الليلة علي الأكبر، عندما استرجع أبوه في الطريق، مما استرجعت قال إني رأيت في النوم كأننا نسير وقائل يقول المنايا تسير من ورائهم. شوف علي الأكبر يسأل أبا هذا السؤال مع أنه عارف، نعم، أولسنا على الحق؟ قال بلى والذي إليه مرجع العباد. قال إذن لا نبالي أن نموت محقين، وقعنا على الموت أو وقع الموت علينا، وأول سابق للشهادة من بني هاشم هو علي الأكبر. صفاء الشفافية موجودة عند قلب علي الأكبر. ولكن ايش سويت بقلبك، بقلب أبيك يا علي الأكبر؟ ايش سويت؟ أنا بس أخي أريد أهيج مصيبتك وقلبك. يقولون الرؤوس لما جاءوا بها إلى القصر الأموي، نعم، وسأل يزيد قصر، نعم، هذا رأس من؟ رأس من؟ أول شيء عرفوه برأس الإمام الحسين، هذا رأس الحسين. ثم بعدين قالوا له وهذا رأس ابنه علي الأكبر. ظل يدقق براس علي الأكبر، ايش هالجمال، ايش هالجمال، ما شايف أبدا هالجمال. سأل سؤال يزيد نفسه، قال قتلت الأب قبل ابنه، قتلت الابن قبل أبيه؟ قالوا لا، قتلنا الابن. قالوا لهم أنتم قتلتوا أباه بقتل ولده. أي ولد هذا؟ نعم. شلون شاف الإمام الحسين وشلون ودعه، شلون ودعه؟ يقولون أن الحسين كان يأذن لمن استأذن له، يقول له أبرز بارك الله فيك. ما أكو ولا مؤرخ قال أن الحسين قال لولده أبرز بارك الله فيك، إنما أرخى عينيه بالدموع وبلل لحيته بالدموع ورفع شيبته ويديه إلى السماء. اللهم اشهد على هؤلاء القوم فقد برز إليهم أشبه الناس برسولك، خلقا خلقا منطقا، نعم، فهمها علي الأكبر، نعم،
وأخذ يودع أباه. وأي وداع هذا والله عجيب. يقولون أن الإمام الحسين أخذ علي الأكبر من بين النساء، لأن النساء مو جاي يتركوه، هذه تشمه هذه تضمه. نعم، أخذه جذبه إليه وقال دعنه فإنه ممسوس في ذات الله. زين، وين رحت به يا حسين؟ وراء الخيمة، راح يودع هناك ما يشوفون النساء. واحتضنا معه حتى سقط على وجه التراب. زين، الآن هذا الوداع الأول، الوداع الأول اللي صور لنا ابن نصار، وأنت بس جاهز مع ابن نصار، وأنت خلي عبرك تطلع من قلبك على عينك وصوتك من قلبك على لسانك. يا ويلي من تلاقى وعين شباقين طول لمن هوى وليل لاعبني لبيا والأبولا. أيوا علياه وحسينا انحدر إلى الميدان وهو يصيح أنا علي بن الحسين بن علي، نحن وبيت الله أولى بالنبي، أضربكم بالسيف أحمي عن أبي ضرب غلام هاشمي علوي. لما برز علي الأكبر ظن القوم بأن جده عليا قد خرج من قبره لنصرة الحسين لما قتل منهم من مقتل عظيم. والحسين وين جالس؟ هذه فقرة لازم تذكر. الحسين كان جالس بباب الخيمة، وكانت ليلى على بعض الروايات داخل الخيمة تنظر إلى وجه زوجها أبي عبد الله مستبشر ساعة، وإذا انخمش لون وجهه انخطف لونه. أبا عبد الله ما الذي جرى؟ هل أصيب ولدي بمكروه؟ قال لا، ولكن برز إليه من يخاف عليه من ادخل الخيمة ادعي لولدك. دخلت الخيمة، وإذا عندك حاجة ضرورية اسأل الله بهذا الدعاء: إلهي بغربة الحسين، إلهي بعطش الحسين اقضي حوائجنا يا الله. وإذا ليلى تقول اردد علي ولدي سالما، ثم أغمي عليها. نعم، رجع الأكبر إلى أبيه. عادة الجندي أو الضابط أو المقاتل شنو يعطون جائزة؟ التفت الحسين: وليدي تريد سيف؟ تريد درع؟ تريد طاس؟ تريد شنو تريد؟ يقول له يا ابويا قاطرة امي اتقوى وارد للميدان، يا ابويا نفطر شبدي وحق جدي، يا ابويا العطش والميدان والحر. قال له: ولدي اصبر قليلا يسقيك جدك شربة لا تظمأ بعدها. اسمع هالمقطع وإذا عندك دمعة، اللي ما يبكي يبكي. يقولون الحسين التفت إلى ولده، شو اللي قال له؟ قال له: راح أحط حلقي يا ابويا بحلقك، راح احط حلقي على حلقك، واذا تلقى نداوة ماي حقك نار حشاي نار حشاي اخاف انها تحرقك. واذا لسان الحسين كالخشبة اليابسة صح ونادي وحسينا.
ودع أباه، قال له قبل ما تروح روح شوف أمك مغمى عليها. ذهب إلى أمه، ما أسرع إلى أن عاد إلى والده. تقول السيدة زينب حسب المرويات أنها التفتت إليهما وإذا علي الأكبر يهمس في أذن والده. بعدين سألت الحسين قالت له ما الذي قال لك؟ وإذا بلسان حال أبو علي شي يقول قال قول لأمي تقطع الظنة، ترى وليدها خلها تأيسا منا، يعني ما رايح يرجع ولدك يا ليلى، آجركم الله. فودع أباه الوداع الثاني وانحدر إلى الميدان. وبينما علي الأكبر يقاتل، يلا عزي رسول الله بهالصرخة، مرحومة إن شاء الله، حوايجك مقضية، أمراضك مشفية. وإذا باللعين مر ابن منقذ العبد يقول علي آثام العرب إن مر بي هذا الغلام ولم أذكل أباه به. وبينما علي الأكبر يطرد كتيبه إذ جاء له اللعين من خلفه وطعنه بالرمح في خاصرته. أيوة عليا، ثم ضربه بالسيف على راسه. رحم الله من نادى وعليا. خرجت الدماء من رأسه الشريف، غطت عينيه، شبك على عنق الفرس لكي يوصله إلى خيام أبيه، لكن الدماء غطت عيني الفرس فأخذه نحو الأعداء. هنا المصيبة، هنا المصيبة. أخذ الأعداء يقطعون عليا إربا إربا، شبك على المهر لباله يودي لابوه حسين عن القوم يحمي. أثار المهر للعدوان فر بيه وشبآه بموسط العسكر، هذا يقطع بسيفه وريده وهذا بالخناجر فصل ايده وهذا يغط من رمح الحديده. اصرخ ونادي وعلي. وقع علي الأكبر مناديا عليك السلام مني يا أبتاه. جاء له المفجوع أبو علي، ما نزل من على ظهر جواده إنما رمى بنفسه طول بطول يا مولده. وضع خده على خد ولده وصدره على صدره ونادى وعليا وولدا على الدنيا بعدك العفا يا شبيه المصطفى. خلينا ننعى مع والده. أويل هو فوقه وحط خده على خده وصدره فوق صدره وزاد وجده. يقول له يا ابويا وصاح يا ابني عمرك هذا حده يا نور العين يا وليدي الأكبر. اسمع شو يقول الحسين. المصيبة الحيرتني شلون حيرة، أشوف جروح في جسمك كثيرة، أويلي محنتي لفقدك يا ابويا كبيرة، وبعد كل ما عاين لك تكبر. يقولون علي الأكبر كان مغمى عليه، فتح عيونه شاف أبوه. إيش قال له؟ يقول له يا
ودني يا ابويا العمة زينب أراها. اكو علاقة قوية بين زينب وبين علي الأكبر. ودني يا ابويا الزينب عمتي زينب أراها، خلها تشد جرحي ترى ذايب، حشاها قال له يا عقلي مهجتي حكيك فراها. حينها قال له أبو عبد الله سأحملك. قام ووضع إيد الإمام الحسين، إيد اليمنى وإيد اليسرى، أراد أن يرفع ما استطاع أبو علي. خلينا نذكر الزهرة هالليلة، ما تذكر علي بن أبي طالب اللي شال باب خيبر لما أراد أن يحمل الزهراء. شي يقول لأبو ذر يا أبا ذر أعني على حمل فاطمة، ما أقدر أشيلها. هكذا أيضا الإمام الحسين ما استطاع يحمل ولده، فنادى لبني هاشم احملوا أخاكم. جاءوا وحملوه إلى الخيام. لما وصلوا به اجتمعنا النساء. ما أطيل عليك، هنا بيتين أقرأها عن لسان زين، عن لسان سكينة، وعن لسان أمه ليلى. أما سكينة شو تقول؟ أخت هذه وأنت يا مؤمن جالس مع أخواتك، وش حلوها الجلسة، ايش حلوها الجلسة، وانت يا مؤمنة جالسة مع إخوانك، وش حلوها الجلسة. شو تقول عاد سكينة؟ والله ايش حلايات محلى الولد ما بين خواته يقعد وفي جنبه بناته. ايش حال الشافوا قدامهم وفاته. اما ليلى شو تقول؟ تقول محلى الولد لو قال يما يا تجي له وتشمه وتضمه. ايش حال الشافته مخضب. علي راح قعد يمه وصفق راحن على راح، وشاف النبل متواصل علي راح على جراح. صاحب صوت يا زينب علي رايح يختض ظلمة الدنيا علي.